ساعة سامسونج الجاية والتسريب اللي ما حنشوفه قريب أبدا على أرض الواقع. بالإضافة نتكلم على الطيران والسيارات، الموضوع اللي أصلا ضارب من الحلقة الماضية، وتأكيد عن إصلاح ما ظن بعض الناس أنه خلل في الماك بوك برو الجديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من التقنية والعلوم. وأول بأول، نعم قلنا أول بأول هي اسم السلسلة، خلاص رسينا عليها الهاشتاج أول بأول، حنشارك المحتوى على أول بأول، فيمديكم تباركولنا على هاشتاج أول بأول، حيكون الاسم اللي حنمشي عليه على نفس هذه السلسلة. يعني منطقي up to date أول بأول، منطقي من هذه الناحية. فالأخبار دائما معاكم بإذن الله أول بأول. نجي للخبر الأول، وتخيل إنه يجي لك تنبيه إنه في واحد قاعد يضغط على الجرس الإلكتروني حقك، جرس إلكتروني زي اللي عندنا هنا في تيك بيلز، واحد يضغط عليه ويجيك رسالة تنبيه على جوالك وين ما كنت حول العالم إنه في واحد واقف عند الباب. فعلى طول ايش تسوي؟ تروح تفتح الكاميرا حقت هذا الجرس الإلكتروني عشان تشوف من اللي عند الباب. فصدمت صاحبة التنبيه بأنه اللي قاعد عند الباب حية قاعدة تتسلى وقاعد تضغط في الجرس وقاعدة تصور نفسها سيلفيات، بس ما رسلت لها إياها، وقاعدة تحاول بشتى الطرق ما تسوي شيء صراحة، أمورها في السليم. ولكن الفكرة أن الحرمة نفسها عن طريق السوشيال ميديا تكلمت أنه قاعدة أواجه مشكلة، لو سمحتوا خلوا واحد يجي عند بيتي يشيل هذه الحية ويفكني منها. إليه ما رد عليه أحد أصحابها وضبطوا الأمور وكل شيء، وكان نوعا ما عندها سلبية من ناحية هذا الموضوع. طبيعي. المهم، الأجراس الذكية باب جدا كبير، مسألة الأمان اللي موجود فيه جدا عالي. فالخبر هذا بوابة أيضا لنا أنه نطلع لكم أخبار عن أشياء زي كذا ذكية أكثر من مجرد أنه لمبات وما لمبات. ودكم بهذا المحتوى قولوا لنا، وأيضا عطوني رأيكم. وأردي قاعدين نستخدم رينج 2 تجيكم في أحد البريكات. وصلنا في تيك بيلز جوال الهواوي نوفا 3. وش رايكم نسوي المراجعة بسرعة؟ وش الأشياء الأساسية اللي تبي تعرفوها عن هذا الجهاز؟ نتكلم على 440 ألف دولار، هو فقط المبلغ اللي لازم تدفعه علشان تكون عندك هذه الجت سوت، البدلة الخارقة اللي من خلالها تقدر تطير إلى مسافة حوالي 12 ألف قدم. وشيء لازم أوضحه أول حاجة عشان نحلل هذا السعر، ترى البدلة نفسها ما تشتغل إلا حوالي 4 دقائق بس هذه، وبعدين يبغى لك تشحنها، يبغى لك تدريب نوعا ما عشان تعرف تقودها. تنباع في بريطانيا كانت ب500 وشوي ألف، واضح إنها من بعد فسووا خصم حوالي 120 ألف دولار، يعني تقريبا خصم نص مليون ريال. فهذه أحد الوسائل اللي موجودة حاليا. يمكن تستخف بالخبر الحين، ولكن يمكن بعد 10 سنوات هذه التقنية تكون متاحة للكل، ويصير نضحك على الزمن اللي كانت فقط 4 دقائق طيرنا هذه البدلة. التقنيات الغالية عامة دائما تكون عند مختلف طرق، أو نقدر نقول عند مفرق طرق. يا إما إنه هذه التقنية رغم غلائها الناس يفكروا فيها ويتكلموا عليها بشكل كبير ويبدأوا يطوروها عشان ينزلوا السعر وتصير مناسبة للناس، أو نفس التقنية هذه تنسى مع الزمن. وأظن إنه هذه البدل لا حتزيد مع الوقت، وإنها يمكن بعد 10 سنوات نلاقي فعليا في بدل زي كذا قاعد تشتريها على أساس تسوي مشاوير بسيطة وأشياء بسيطة مع حدود قانونية عادية. توافقني الرأي ولا لا؟ في الحديث مع الطيران، أحد الشركات توضح في تغريدة أنه هالطيارة يمديك بكل بساطة تمتلكها وتصير هي تسوي لك، هي درون أصلا، يعني درون تصير أنت تركب هذا الدرون، ما يحتاج تدريب كثير، في نظام أمان جدا عالي، في مقود أو نقدر نقول قمرة القيادة فيها شاشة تحكم داخلية، وأن تحتاج فقط شوية تدريب. وحاليا قانونيا أنت ما تحتاج رخصة عشان تقود هذا الدرون. فشايفين الموضوع قاعد ينتشر مع الدرونات، فليش مو البدل؟ وأصلا في الحلقة الماضية سألناكم إنه هل تتوقع انتشار السيارات الطائرة مستقبلا؟ و12% منكم قال مع الكل، أفراد وجهات مختلفة، و87% منكم قال مع جهات معينة حكومية وخاصة. وهذا بالفعل الأمر الأقرب للواقع. نروح الحين لمقياس ونبدأ دوليا، ونتكلم أول شيء من كاردف في بريطانيا. سرعة التحميل 225 ميجا بت في الثانية، سرعة الرفع 21 ميجا بت في الثانية، والليتنسي 176 ملي سكند، فالليتنسي عالية نوعا ما نحسها. ننتقل بعدها لمصر، وعلى طول موجود عندنا مقياس الله يعينكم، داونلود 2 ميجا بت في الثانية، وأبلود نتكلم على 352 كيلو بت في الثانية. مرة الوضع صعب، خاصة حتى الليتنسي والبينج عندك موجود 436. يعني يا محمود الله يعينك يا رب العالمين. نتكلم أيضا نروح ل STC، وهنا ونتيجة نوعا ما محزنة
2 ميجا بت في الثانية تحميل ورفع 1.1 ميجا بت في الثانية، ليتنسي 66 ملي سكند. وأيضا نروح ل SDC ثانية تحميل 108 ميجا بت في الثانية ورفع 16 ميجا بت في الثانية، وليتنسي 40 ملي سكند، يعني حتى أحسن من اللي في كاردف كانت موجودة. نتكلم أيضا على انتليجنت أو انتجريتد تيليكومز اللي هي الاتصالات المتكاملة، 113 ميجا بت في الثانية تحميل، رفع 28 في الميجا بايت في الثانية و30 ملي سكند، فأمور جدا كويسة. نروح لزين 4 ميجا بت في الثانية التحميل و12 ميجا بت في الثانية الرفع و6 أو 39 ملي سكند من ناحية الليتنسي. طبعا هذه القياسات كلها موجودة حول العالم، هذه تؤكد أنه أنت لازم تختبر الإنترنت عندك قبل ما تلزم على أحد المشغلين وتحصل على شريحة منه، تشتري شريحة تتكلف على مدى طويل. فأنت اختبر وشوف، وعندكم مقياس حاط لكم روابطه تقدر تستخدموه وتجربوه وين ما كنتوا إن شاء الله حول العالم. شركة كينغستون تعيد تصميم أغلفة كروت الذاكرة وتخليها واضحة بشكل جدا كبير، حتى على الذاكرة تعرف إنه هذا الكرت يسجل لك 4K أو HD، يناسب كاميرتك، سرعة نقل البيانات، وبشكل جدا واضح. فحركة جميلة من شركة كينغستون والتصميم الجديد لكروت الذاكرة سواء SD أو مايكرو SD. نروح الحين ليوتيوب وقاعدين يجربوا حاجة جديدة. اليوتيوب والإكسبلورر الاستكشاف يمكن يتغير الواجهة حقته. طلعوا الخبر هذا تقريبا على يوم الثلاثاء الماضي، ولما نتكلم على هذا التاب الأساسي نتكلم على كثير من الناس أصلا في تطبيق اليوتيوب، صدق ولا تصدق اللي قاعدين نشوفونه من اليوتيوب، ما يعرف كيف يستخدم تطبيق يوتيوب أو ما عنده كامل الخبرة يعني في تطبيق يوتيوب كيف يستخدم بالكامل. فكثيرين من صانعين المحتوى أصلا تأثروا مع التحديث الجديد اللي خلى الترندنج أول شيء وبعدين الاستكشاف وبعدين الاشتراك. فهنا نواجه هنا الصعوبة. وأيضا مع الاستكشاف هذه لو طبقوها وجت رسميا يمكن أيضا صانعين المحتوى يلاقوا قاعد ينزل مستوى المشاهدات عندهم في قنوات. وروسيا تتجه إلى إدانة ومخالفة الناس اللي ينشروا أخبار كاذبة ويعتبروا أنه أي منصة فيها أكثر من 100,000 زائر هذه يعتبر منصة تعتبر فيها الأخبار تحت الحكم. يعني إذا هي صادقة أمورهم تمام، إذا هي كاذبة لا، يمكن يعارضوا أو يعرضوا للمحاكمة. هذا الشيء هيطبق في روسيا. لاحظتوا في حلقات ماضية من أول بأول تكلمنا على أنه مصر كيف قاعد يصير، بعض البلدان العربية، ماليزيا طبقوها من زمان. فهذا الشيء جدا مهم. الأخبار الكاذبة لازم نحاربها بشكل كبير حاليا، أحسن ما بعد 5 سنوات نلاقيها صارت مصيبة في حياتنا الرقمية. حركة الهوديز 2018 هي تحرك أو دراسة سوتها أحد الشركات. هذه الشركة قالت أنه خليني أجرب بعض نظم الأمان وأبدأ أسوي محاولات اختراق لبعض الشركات حول العالم. بالفعل بدأوا في هذه الدراسة، والنتيجة كانت أنه اكتشفوا أنه كثير من شركات العالم فيها مشاكل في ثغرات ومشاكل مصايب. الشركة اللي سوت هذا التحقيق هي رابيد 7. وكل ساعة قاعد استنى أقولها رابيد 7. هو اللي رابيد 7 هي الشركة اللي سوت هذه الدراسة. بحط لكم رابط نفس الخبر على أساس أنكم تستفيدوا من بعض الشركات الأشياء اللي سووها. المجال كبير جدا، وعندنا أيضا في فرص مع اتحاد الأمن السبراني إنه نتكلم على مجال أمن تقدر تدرس فيه، تقدر تتخصص فيه، تقدر تساند أي دولة أنت موجود فيها على أساس منظوماتها تصير أفضل من ناحية الأمان، أحسن من ناحية الخدمات، وتعرف المشكلة قبل ما تصير. الأمن والأمن السبراني عامة أحد المجالات اللي حيكون فيها وظائف بشكل مجنون على مر السنين ابتداء من هالسنة. نتكلم على ساعة سامسونج اللي صار لها تسريب، الجالكسي واتش، اللي هتكون بنظام الوير من شركة أندرويد، نظام وير اللي هو أول يعرف بنظام الأندرويد وير. نتكلم على هذه الساعة أنها تسربت بشكل خاطئ من شركة سامسونج، وأصلا تلاحظوا أن الساعة نوعا ما نسائية أقرب من أنها رجالية. هذه الساعة متوقع أنها تصدر متى؟ في مؤتمر إيفا في برلين، وليس في مؤتمر النوت القادم. المؤتمر حق النوت المفروض يركز على النوت، على المنظومة حقة النوت. ما ظنتي حيكون في ديكس جديد، ولكن ظنتي حيكون في الشاحن أيضا اللي تسرب، وأكدوا أنه في المؤتمر بيطلع بإذن الله، وفي الألوان الجديدة اللي أيضا تسربت. فعندكم الحين هذه الألوان اللي تسربت من نفس الجالكسي نوت 9. هذا النوت المفروض يكون أفضل نوت يتم إطلاقه من شركة سامسونج. حطوا فيه كل حاجة فكروا فيها إلى الحين كمنظومة جوالات، وهذه الخطوة الأخيرة في مجال النوت لما نبدأ مجال جديد في العام القادم. عودة لنفس الساعة، مجال الساعات الذكية ما قاعد ينتشر بشكل جدا كبير. السوارات الرياضية هي اللي عليها الزخم أكثر، وأيضا الستايل ونقدر نقول الصجة اللي قاعدة تسويها ساعة أبل بشهرتها، بإمكانياتها، بقدرتها، هي اللي انتشرت.
إذا نتكلم على الساعات الذكية ما لها الانتشار الضخم عالميا، ولكن لها استخداماتها ومحتواها وجمهورها النوعي بشكل جدا كبير. شركة أبل رسميا تصدر تحديث للماك بوك برو الجديد اللي تم إطلاقه بمعالج الاي 9 الجيل الثامن من نفس انتل. نتكلم على الاي 9. المعالج هذا لما جاء على نفس الجهاز سبب ربكة في مجال التحرير والإديتنج على الناس اللي اشتروا هذا الجهاز، فلقوا في بعضهم انه في ثروتلينج على برنامج او باقة الادوبي بريمير وكل المحتوى حقها، وفي فيديوهات كثيرة تثبت هذا الثروتلينج اللي يصير. ثروتلينج يعني انه تهنيجات، اداء عالي ويطيح، اداء عالي ويطيح، هذه الثروتلينج اللي قاعد يصير. فبعدين جو تقنيين اخرين وضحوا انه على الفاينل كات الامور تمام، وانه اصلا الادوبي مو مضبطه معاييره على نفس الماك بوك برو. فجد شركة أبل طلعت التحديث اللي من خلاله سووا إصلاحات مهمة وعلاج للمشكلة والمعضلة هذه كلها. في النتيجة البريمير أداؤه كويس، ولكن ما هو بجودة الأداء حق الفاينل كات. الفاينل كات اللي تمتلكه شركة أبل أصلا، وهو المفضل عند ملاك الماك بوك برو. فلا تصدقوا أي مشاكل قاعدة تصير في أجهزة أول ما تطلع هذه الأجهزة، انتظروا أسبوع أسبوعين زي ما احنا سوينا، تكلمنا عن الجهاز ما تكلمنا عن المشاكل إلين ما فعليا تم إصدار الإصلاحات. فإذا الخبر لازم نقول أنه تم إصلاح المشاكل، المفروض أنه الجهاز الحين أفضل. بعض التقنيين رجعوا يراجعوا نفسهم وينزلوا فيديوهات جديدة بعد هذا التحديث، والمشكلة كلها انحلت. فإذا أنت من المحررين اللي تحتاج قوة عالية وتحتاج لك وحش بنظام الماك بوك أو ماك أو إس، يبغى لك تاخذ لك ماك بوك برو بمعالج الاي 9 أو الاي 7. في فرق بسيط بينهم بالقدرات والأداء على المدى الطويل والمشاريع الضخمة. تسوى عليك الاستثمار، الله يقويك يا رب. يمكن تخسر إلى 28 ألف ريال، واحد من أغلاهم 28 ألف ريال على ماك بوك برو، يمكن يستاهل. وكثير منكم اتفق معنا في تصويت الحلقة الماضية أنه عام 2019 بياخذ قفزة أكبر في مجال الجوالات، وحوالي 69% منكم قال نعم. وبالفعل هذا الشيء اللي نتوقع أنه السنة الجاية تكون هي السنة الضخمة، بالذات لو فيفو وأوبو ركزوا على الشرق الأوسط وأمريكا. ساعتها بالفعل هنلاقي ربكة في مجال الأجهزة الذكية، والتشوق لهذا الشيء. الحين نروح لتطورات يمكن تحدث على الجوالات وكاميراتها في العام القادم بقدرات من شركة سوني. سوني هي اللي تصنع نفس الكاميرات والماجلز الصغار والحساسات والاشياء دي كلها مع كبار شركات الجوالات زي مثلا ابل والايفونات. فسوني طلعت النظام الجديد وتكلمت عن نفس الحساس الجديد اللي حيتيح قدرات تصوير الى 48 ميجا بكسل. هذه قدره حقت نفس الحساس، وحيعطيك قدره اكثر في التصوير وحتكون مناسبه للجوالات. سوني واضح ان اخر كم سنه، وكثير هالكلام قلته في حلقات، انها قاعده تركز تكون شركة تصنع قطع، تصنع مواد، وهذه الربحية حقتها أكثر بكثير. نفس النهج اللي قاعدة تسوي شركة سامسونج، نفس النهج اللي تسويها شركة مين بعد؟ سوني وسامسونج. هذول الاثنين يصنعوا شركات، يصنعوا قطع واشياء زي كذا. وايضا لا ننسى هواوي اللي تصنع الموديولات حقات الواي فاي والاتصال في نفس الجوالات. فهذا هو الطريق للامام، انك تصلح قطع وانك تلاقي عندك البزنس مزهر وجميل. في مؤتمرين جايين في المملكه العربيه السعوديه ان شاء الله الاسبوع القادم. عندنا مؤتمر للأونر بلاي واطلاق الجوال المخصص لنفس أونر، مخصص للاعبين. وايضا نتكلم على مؤتمر من شركه سوني. المؤتمر هذا المفروض من خلاله نشوف الجديد في المارك او الار اس، ايش اسمها، ار اكس مارك 6، نفس الكاميرا الجديده اللي طلعتها سوني بدون تغييرات جذريه، تغييرات عاليه. من معجبين هذه الكاميرا ونستخدمها كثير تلاحظوا في السفر، ولكن نشوف الكاميرا الجديده المارك 6 هل بتكون كويسه ولا لا مع التجربه. نهايه الحلقه وكل حلقه اتمنى لكم ان شاء الله إجازة نهاية أسبوع جميلة. الله يوفقنا وياكم إلى ما يحب ويرضى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.